أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قال أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني في تغريدة على تويتر. قال أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني في تغريدة على تويتر. قال أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني في تغريدة على تويتر. قال إنه واستشعارا بالمسؤولية التاريخية وتلبية لآمال الشعوب. قال إنه واستشعارا بالمسؤولية التاريخية وتلبية لآمال الشعوب. قال إنه واستشعارا بالمسؤولية التاريخية وتلبية لآمال الشعوب شارك بقمة العلا لرأب الصدع وأملا بمستقبل أفضل للمنطقة. شارك بقمة العلا لرأب الصدع وأملا بمستقبل أفضل للمنطقة. شارك بقمة العلا لرأب الصدع وأملا بمستقبل أفضل للمنطقة. شكر أمير دولة قطر الأشقاء في المملكة العربية السعودية على كرم الاستقبال. شكر أمير دولة قطر الأشقاء في المملكة العربية السعودية على كرم الاستقبال. شكر أمير دولة قطر الأشقاء في المملكة العربية السعودية على كرم الاستقبال، كما شكر دولة الكويت الشقيقة على جهودها المقدرة. كما شكر دولة الكويت الشقيقة على جهودها المقدرة. كما شكر دولة الكويت الشقيقة على جهودها المقدرة. وقع قادة ورؤساء وفود دول مجلس التعاون الخليجي البيان الختامي للقمة الخليجية 41. وقع قادة ورؤساء وفود دول مجلس التعاون الخليجي البيان الختامي للقمة الخليجية 41. وقع قادة ورؤساء وفود دول مجلس التعاون الخليجي البيان الختامي للقمة الخليجية 41. وأكد إعلان العلا تطوير العلاقات الراسخة واحترام مبادئ حسن الجوار. وأكد إعلان العلا تطوير العلاقات الراسخة واحترام مبادئ حسن الجوار. وأكد إعلان العلا تطوير العلاقات الراسخة واحترام مبادئ حسن الجوار. ورحب البيان بعودة العمل الخليجي المشترك إلى مساره الطبيعي والحفاظ على الأمن والاستقرار في المنطقة. ورحب البيان بعودة العمل الخليجي المشترك إلى مساره الطبيعي والحفاظ على الأمن والاستقرار في المنطقة. ورحب البيان بعودة العمل الخليجي المشترك إلى مساره الطبيعي والحفاظ على الأمن والاستقرار في المنطقة. كما أكد الإعلان عدم المساس بأمن أي دولة والمساس بلحمتها الوطنية. كما أكد الإعلان عدم المساس بأمن أي دولة والمساس بلحمتها الوطنية. كما أكد الإعلان عدم المساس بأمن أي دولة والمساس بلحمتها الوطنية. وأكد ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان أن اتفاق العلا جرى التأكيد فيه على التضامن والاستقرار الخليجي والعربي والإسلامي. وأكد ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان أن اتفاق العلا جرى التأكيد فيه على التضامن والاستقرار الخليجي والعربي والإسلامي. وأكد ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان أن اتفاق العلا جرى التأكيد فيه على التضامن والاستقرار الخليجي والعربي والإسلامي لتعزيز أواصر التآخي بين شعوب دول الخليج. لتعزيز أواصر التآخي بين شعوب دول الخليج. لتعزيز أواصر التآخي بين شعوب دول الخليج. وقد التقى ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في قاعة مرايا في العلا أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. وقد التقى ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في قاعة مرايا في العلا أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني.
وقد التقى ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في قاعة مرايا في العلا أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. وجرى خلال اللقاء استعراض العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين وسبل تعزيز العمل الخارجي المشترك. وجرى خلال اللقاء استعراض العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين وسبل تعزيز العمل الخارجي المشترك. وجرى خلال اللقاء استعراض العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين وسبل تعزيز العمل الخارجي المشترك. نفى الرئيس الأمريكي دونالد ترامب صحة ما ورد في تقرير صحيفة نيويورك تايمز. نفى الرئيس الأمريكي دونالد ترامب صحة ما ورد في تقرير صحيفة نيويورك تايمز نفى الرئيس الأمريكي دونالد ترامب صحة ما ورد في تقرير صحيفة نيويورك تايمز بأن نائبه مايك بنس أبلغه بعدم امتلاكه صلاحية منع تصديق الكونغرس على فوز بايدن في الانتخابات الرئاسية. بأن نائبه مايك بنس أبلغه بعدم امتلاكه صلاحية منع تصديق الكونغرس على فوز بايدن في الانتخابات الرئاسية. بأن نائبه مايك بنس أبلغه بعدم امتلاكه صلاحية منع تصديق الكونغرس على فوز بايدن في الانتخابات الرئاسية. وقال ترامب في بيان صادر عنه إنه ونائبه بنس متفقان تماما على أن نائب الرئيس لديه سلطة التصرف. وقال ترامب في بيان صادر عنه إنه ونائبه بنس متفقان تماما على أن نائب الرئيس لديه سلطة التصرف. وقال ترامب في بيان صادر عنه إنه ونائبه بنس متفقان تماما على أن نائب الرئيس لديه سلطة التصرف. تتواصل عملية فرز أصوات الناخبين في انتخابات الإعادة في ولاية جورجيا التي جرت أمس الثلاثاء. تتواصل عملية فرز أصوات الناخبين في انتخابات الإعادة في ولاية جورجيا التي جرت أمس الثلاثاء. تتواصل عملية فرز أصوات الناخبين في انتخابات الإعادة في ولاية جورجيا التي جرت أمس الثلاثاء بفرز نحو 98% من الأصوات يتقدم الديمقراطي رافائيل وارنوك على منافسته الجمهورية كيلي لوفلر. يتقدم الديمقراطي رافائيل وارنوك على منافسته الجمهورية كيلي لوفلر. يتقدم الديمقراطي رافائيل وارنوك على منافسته الجمهورية كيلي لوفلر، بينما يتقدم الجمهوري ديفيد بيردو على منافسه الديمقراطي جون أوسوف. وتعد هذه الجولة مصيرية لأنها ستحدد الحزب الذي سيسيطر على مجلس الشيوخ. نقلت شبكة CBS الأمريكية خبر التقاط تسجيل صوتي على ذبذبات الطيران المدني مساء الاثنين الماضي في نيويورك. نقلت شبكة CBS الأمريكية خبر التقاط تسجيل صوتي على ذبذبات الطيران المدني مساء الاثنين الماضي في نيويورك. نقلت شبكة CBS الأمريكية خبر التقاط تسجيل صوتي على ذبذبات الطيران المدني مساء الاثنين الماضي في نيويورك يتحدث عن أن مبنى الكونغرس سيتعرض لهجوم بطائرة اليوم الأربعاء انتقاما لسليماني. يتحدث عن أن مبنى الكونغرس سيتعرض لهجوم بطائرة اليوم الأربعاء
انتقاما لسليماني. يتحدث عن أن مبنى الكونغرس سيتعرض لهجوم بطائرة اليوم الأربعاء انتقاما لسليماني. وقالت شبكة CBS إن مكتب التحقيقات الفيدرالي وإدارة الطيران الفيدرالية وقالت شبكة CBS إن مكتب التحقيقات الفيدرالي وإدارة الطيران الفيدرالية وقالت شبكة CBS إن مكتب التحقيقات الفيدرالي وإدارة الطيران الفيدرالية يحققان في تهديد محتمل على مبنى الكونغرس. يحققان في تهديد محتمل على مبنى الكونغرس. يحققان في تهديد محتمل على مبنى الكونغرس. دعا ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في كلمته الافتتاحية بقمة دول مجلس التعاون الخليجي. دعا ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في كلمته الافتتاحية بقمة دول مجلس التعاون الخليجي دعا ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان في كلمته الافتتاحية بقمة دول مجلس التعاون الخليجي دعا إلى توحيد الجهود لمواجهة التحديات في المنطقة. دعا إلى توحيد الجهود لمواجهة التحديات في المنطقة. دعا إلى توحيد الجهود لمواجهة التحديات في المنطقة التي تمثلها خصوصا برامج إيران النووية والبالستية والمشاريع الهدامة التي ينفذها وكلاؤها وفق تعبيره. التي تمثلها خصوصا برامج إيران النووية والبالستية والمشاريع الهدامة التي ينفذها وكلاؤها وفق تعبيره. التي تمثلها خصوصا برامج إيران النووية والبالستية والمشاريع الهدامة التي ينفذها وكلاؤها وفق تعبيره. وفي أول تعليق إيراني بعد قمة العلا قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف وفي أول تعليق إيراني بعد قمة العلا قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف وفي أول تعليق إيراني بعد قمة العلا قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف إن إيران ليست عدوا لجيرانها العرب وهي لا تشكل تهديدا لبلدانهم. إن إيران ليست عدوا لجيرانها العرب وهي لا تشكل تهديدا لبلدانهم. إن إيران ليست عدوا لجيرانها العرب وهي لا تشكل تهديدا لبلدانهم. وأضاف أن الوقت قد حان من أجل التعامل بجدية وأضاف أن الوقت قد حان من أجل التعامل بجدية وأضاف أن الوقت قد حان من أجل التعامل بجدية مع مبادرة إيران لخلق منطقة قوية مع خروج من سماه المتهور من البيت الأبيض. مع مبادرة إيران لخلق منطقة قوية مع خروج من سماه المتهور من البيت الأبيض. مع مبادرة إيران لخلق منطقة قوية مع خروج من سماه المتهور من البيت الأبيض. قال ظريف في تغريدة له إنه يهنئ قطر على ما وصفه بنجاح مقاومتها الشجاعة. قال ظريف في تغريدة له إنه يهنئ قطر على ما وصفه بنجاح مقاومتها الشجاعة. قال ظريف في تغريدة له إنه يهنئ قطر على ما وصفه بنجاح مقاومتها الشجاعة للضغط والابتزاز على حد تعبير الوزير الإيراني. للضغط والابتزاز على حد تعبير الوزير الإيراني. للضغط والابتزاز على حد تعبير الوزير الإيراني. انتهى الموجز. إلى اللقاء. انتهى الموجز. إلى اللقاء. انتهى الموجز. إلى اللقاء.